اهلا بكم في فيديو جديد. معكم سلمى من قناة سلمى ريفيو. الا كنتي اول مرة كتشوفني فانا هنا كنهضر على كل ما يتعلق بعالم السينما، المسلسلات والمراجعات اللي غتخليك تختار شنو تتفرج فيه وانت مرتاح. هدفي في هذه القناة هو نقربكم من القصص اللي كنشوفوها، نحلوها ونخرجوا منها كاع دوك الاسرار المخبيه. فمرحبا بك في العائلة ديالنا، ما تنساش تشترك وتفعل الجرس حيت اللي جاي يكون اقوى بزاف. اليوم غنهضروا على المسلسل اللي سهرنا الليالي وحمقنا بالغموض ديالو، مسلسل فرعون. من بعد ما درنا ملخص الاجزاء الثلاثة اللي فاتوا، بزاف منكم تسناو الموسم الرابع بحماس كبير، ولكن دابا من بعد ما شفنا اول ثلاثة ديال الحلقات، واش فعلا المسلسل مازال محافظ على القوة ديالو ولا بدا كيغرق في التمطيط؟ اليوم غنشارككم رايي الصريح والنظريات اللي بانت ليا اللي تقدر تصدمكم. يلا نبداو. بصراحة هاد ثلاثة الحلقات اللي تعرضوا في مسلسل فروم الموسم الرابع جاو تقال بزاف وبدا فيهم التمطيط كيبان بوضوح، ولينا كنشوفوا الشخصيات كدور بلايصها، حوارات كتعاود مرة ألف بلا ما نزيدو حتى خطوة للقدام. كيبان لي ان المخرجين كيحاولوا يطولوا في المسلسل قدر الامكان غير بالدراما الزايدة، وهذا الشيء كينقص من داك الحماس اللي كان عندنا. علاش نضيعوا نص ساعة د الحلقة في مشاهد ثانوية وحنا مازال ما عارفينش حتى الوحوش منين جاو ولا شنو قصة ديال دوك الاطفال؟ هذا الاسلوب ديال الهروب من الاجوبة بدا كيولي مستفز، وخايفة هاد الثقل اللي خلينا نفقدوا المتعة ديال الغموض اللي كان في مسلسل فرعون. ولكن واخا هاد البرود كاين شي نقاط خلاتني نفكر بزاف ونحلل كاع التفاصيل. واش هاد الهدوء كامل غير هو اللي كيسبق العاصفة؟ يقدر يكون هاد الثقل المقصود باش يجمعوا كاع الشخصيات في مكان واحد لشي حدث كارثي غيوقع في الحلقات الجاية. وزيد عليها ثابتة اللي كيبان لي هي غتكون الساروت هاد الموسم. النظرة ديالي ان تكتشف بلي حتى داك العالم اللي رجعت ليه يقدر يكون غير جزء من الوهم وماشي هو الحقيقة المطلقة. بلا ما نساو واحد الشك بدا كيجيني وما عرفتش واش غتفقوا معايا فيه ولا لا. واش كاين شي خائن وسطهم، شي حد من هادوك اللي قدام تما عارف الحقيقة وكيدير راسو ما عارف والو غير باش يفراني الناس اللي باغيين يهربوا؟ في الاخير فروم كيبقى من احسن مسلسلات الغموض، ولكن خاصو يتحرك شوية قبل ما يبان البنادم. نتوما شنو بان لكم في هاد البداية ديال الموسم الرابع؟ واش حتى نتوما جاكم التمطيط ولا انا اللي وليت باغا الاجوبة دغيا؟ خليو لي النظريات ديالكم في les commentaires وقولوا لي واش مازال عندكم امل في هذا الموسم. كانت معكم سلمى، نتلاقى فيديو الجاي. تهلاو.